ما أعظم ما أمر الله به؟ التوحيد. وما معنى التوحيد؟ إفراد الله بالعبادة. وما أعظم ما نهى الله عنه؟ الشرك. وما معنى الشرك؟ وهو عبادة غير الله أو أن تعبد مع الله غيره. وهل تعرف أمثلة على الشرك؟ مثل دعاء غير الله والسجود لغير الله. سئل رسولنا صلى الله عليه وسلم عن الأكبر الكبائر فماذا قال؟ قال صلى الله عليه وسلم: الإشراك بالله. عرفنا أن الله خلقنا لعبادته وحده لا شريك له، فما معنى العبادة؟ العبادة هي كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. ما هي أمثلة العبادة؟ من أمثلتها الخوف والرجاء والتوكل والدعاء والاستغاثة والاستعانة والذبح والنذر والصلاة والصيام وغيرها كلها لله لا تصرف لسواه. ما هي شروط قبول العبادة؟ الإخلاص لله والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله، اللهم بارك.